جادة للبيع. يلا شباب. جيبه بعد جيبه جيبه. صدق ما تستحي تلات. احكي. تعال جيب حق تب. تعال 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 5000. جيب. عوف عوف عمو عمو هذا مخبل. عوفه عوف هذا مخبل. مخبل؟ ايه مخبل. ربي ابيع لك كم نجاده راح اعيش بعائلتي. صلفت هالمخبل علي، ايش اسوي يا ربي؟ ماكو غيري الا اني. هذا الرزق ما لازم. ما لقيت مكان الا محل. تعال تفتح بصيه. ها تعال وراك. مرة بلغتك لا تفتح يم المحل. واد ربي شلون راح يصير هذا؟ انا ما اعرف اسبح، هذول يحاربوني على مدرستي. ما اعرف اسبح، ليش تحاربوني على مدرستي؟ اسويها تروح من ايدي. اليوم الا موتك، ما بيها مجال، وين تروح من ايدي؟ 1000 مرة قلت لك لا تفتح بسطية من بسطية مالتي. شوف هو شو هسه اجيك. امسك بس امسك. وفوني رحمة والديكم ما اعرف اسبح. وين تروح؟ تعال تعال وين تعال تروح من ايدي؟ واحد هرب حقي لك. راح انت عارف محمود راح راح من ايدنا راح من ايدنا. لك والله وين راح هذا يابا؟ شوفوا اقول لك المرة خلصت روحك، المرة الجاي ما تقدر تخلص روحك. الحمد لله والشكر يا الله. يا ربي ما تنسى عبدك. همزين جاها قدامي الجنة هذا، لو مو هاي كان هذول يموتوني. الحمد لله والشكر يا ربي. همزين الرزق بيدك مو بيد البشر. كان عندي بسطية صغيرونة راضي يقتلوني على مود تحسن المعيشة. شوف الشط وين وصلني، تعبت. خلي اروح بتشي الاقي لي بيتين شوية اكل عندهم لان جوعان. يا رب الحمد لله والشكر طلعت. خلي ادق هذا الباب حتى بس ينطوني مي. يا ابوي وين واصلاني؟ ايش قد مسيس بالماي؟ شي يودينا على منطقتي. منو؟ اني. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. يرحم والديك بس شوية مي لان عطشان. فريح تفضل. بس انطيني مي. تفضل اشرب مي. رحم الله والديك. رحم الله والديك. والديك. كنت عطشان. عمي على كيفك، ايش فيك؟ عطشت والله. عمي ما تفهمني سالفتك شني؟ حافي وجاي وتعبان، ايش سالفتك؟ ما تفهمني؟ هسه بس خلي ارتاح لان سالفتي طويلة والله. عمي انت سالفتك مبين واحد يطاردك شي مطلوب، لا سامح الله شي يطاردونك، مبين عليك هيك واحد يطاردك. شوف حالك. انا كنت بذاك المنطقة اللي فوقكم شوية، منطقكم، كنت ابيع، كان عندي بسطيه صغيرة، فجو جماعة ما خلوني، مرة مرتين نبهوني، قال اذا تبيع هنا راح نكتلك على مود نحسن معيشة. فظليت انا هم ابيع. شو جو هم هذول اثنين ثلاثة كانوا جو علي بالعوده، فاني انهزمت من عندهم، كانوا يريدون يقتلوني. فوين رحت؟ رحت على الشط. الشط انا ما اعرف اسبح، اريد اشط على الماي، خاف اغرق. شو اسوي؟ شو اسوي؟ انتريت، ما شفت الا هاي النجاده جاي قدامي بالمي. فشو سويت؟ قبل كمشته وشطيت على الشط. لو مو هذا كنت اموت. همزين هذا شالني بالشط وطلعت، يعني طلعت بالمسافة، جيت يمكم طلعت. وهسه جيت كنت عطشان، دقيت بابكم وفتت شرع، انطيتني مي، رحم الله والديك. اقول لك اخوي، يعني هذا انت لقيته بالمي مو؟ اي والله مثل ما قلت لك. اخوي اذا ماك زحمة بس ما تعطيني هو. اخوي راح اقول لك في سالفة، ما اعرف تصدقني لا. تعرف هذا النجاد يعود لي؟ ما فهمت عليك، شلون يعني؟ استغفر الله ربي واتوب اليك. مرات نعترض على حكم رب العالمين. الله سبحانه وتعالى له اراده بكل شيء. ان شاء الله الله يغفر لي. سلط هذا المجنون بان ياخذ هذا من ايدي ويزتها على المي، واني زعلت ضجت، ليش راح رزق من ايدي؟ له اراده بكل شيء رب العالمين. تعرف انت هسه حد الان ما افتهمت عليك شنو تقصد، شنو مخبل. اخويا قصة هذا النجاد راح اسولف لك شلون قصة هذا المجنون والنجادة. اي. انا ابيع نجادات فوق، من هنا اللي فوق، هالمنطقة فوقنا. هالمجنون جت على النهر، اخذ النجادة من ايدي زدتها على المي، وانا هم زعلت بوقتها، دفعت خطية، تعديت عليه، وقعت على القاع وغلطت عليه. سبحان الله، يعني ما اعرف رب العالمين له اراده بهذا الشيء. استغفرك ربي واتوب اليك. مرات نعترض على الشغلات احنا ما نعرف، الله هو العلام. لو مو هاي المجنون جاء اسعدت حياتك بخطر. سبحان الله، جاب المجنون زدت على المي وخلصك من الموت. اخوي هاي سالفة النجادة. تصدق تحكي؟ يا أخوي، رحم الله والديك. الله يرحم والديك. انت انقذتني من الموت، لو مو هذا النجادة كان متت. الله سبحانه وتعالى هو السخر المجنون يزتها. خل اعطيك. احمد ربك واشكره. هاك هذا الك، انت انقذت حياتي. اخوي، أنا لازم تاخذ هذا الفلوس. انا ما انقذت حياتك، لو باقي علي ما كنت اخلي هذا المجنون يزت. هذا رب العالمين هو اللي انقذ حياتك. نحمد ونشكر رب العالمين بكل شيء اللي هو اراده. انا مالي وصلي، وانت رجال فقير على باب الله. تفضل اكل يمي، خذ راحتك وروح على اهلك. رحم الله والديك. والديك. ربي تفضل يحفظك. عندي على البيت.